مرحبا الطيبين، شاحنين 25,000 شده ومعايا داش وارحب. وارحب اخوي ارحب. نروح نفتح صندوق وجاي عجلة المميز، ما اعرف شنو جاي قسما بالله. لا لا لا، مو هذا مو هذا، تعال تعال، هذا نريد. يلا خلينا نشوف الحظ المميز. اوف، 3000 حجي، حلو الحظ. 29,475 مميز. اوم القديم، ارحب ارحب يا الغالي، لك فديته. هاي رجعت مرتين ها. تدري جت قديمة؟ ايه، اول اوم لو ثاني اوم تاريخ ببجي موبايل تتطور. هذا اول لو الثاني. طيب اللي يجيك ما تحصل عليه mythic، حسب ما اعرف اذا تحصل على كل المميز تحصل عليه اطار. نشوف هذا العيون اللي يسوونها، وهذا هم الكم انتم غوالي على قلبي. ايوه، اليوم جهزوا الحنجرة. وليش اجهز حنجرتكم؟ هسه اقول لكم ليش، هسه اقول لكم ليش جهزوا حنجرتكم اليوم. okay، 12 سحبه، تمام، 12 سحبه تقدر تحصل على اوم مضمونه. الناس 12 سحبه، 120 سحبه، ف 12 سحبه. الناس اللي تقول اتو اني اريد الاوم، فانت تحسب مضمونه على يعني تقريبا 100% تيجي تحصل على هذا الاوم مضمونه. 12 في 540. 6480 بالضبط. بالضبط، هذا هو الحسبة. يجيك الاوم اللي ما عندهم طبعا. okay حلو، 40، اربع سحبات من العشرة. هذا العيون اترو، شوف. روح ضلعي. انت راقب اترو، راقب راقب راقب. اتمنى يجي كل شيء. تعرفون ليش؟ ضلعي لازم الكلاسيك نشوف شنو وضعها، صندوق السيارات، السيارة ما جايبين شغلات، نشوف مدتهم، نريد نخلص من هذا سريع. هذا حظك، جيب لنا mythic وخلينا نروح. روح أترو. اي والله لازم. يعني احنا هسه نريد نص المطبخ. السلام عليكم. اوه، يسعديني الحظ. هذا حظك، قناع النينجا المقنع اليدوي. هذا الاترو، حلو الاترو، حلو اترو على السريع يجيب اترو. ايوه، الخوذه النينجا. okay سوي هيك، نجي خوذه. اوه، هذا خوذه، خوذه راكب جحيم ولا frame، يعني مستوى يعني واحد. الجحيم، يا انت وين واحنا لا. وين؟ لا وين، لا ايه، بس شيء حلو بهذا بس يعني حلو. okay، مع هاللبسه صراحة يعني مو متشابه مع الخوذ الثانية. okay جميل جدا، ميدالية عجبني. وهذا الك يا ابو، لا تقول داعي بطل. أوه. بطل. ابشر ابشر اخوك. الشيء الحلو اللي الشيء نحصل عليه ما يرجع الا ما تختمه، بعدين يرجع. هذا هو الحلو، يعني هال mythic لازم يجي دوره وعليه ضلعي بواجد حلو. شوف، اقسم بالله حلو هالشعر. طب. هذا يستاهل mythic، هذا. نينجا نينجا. نينجا، وبي يعني يتحرك نينجا صدق ذاك عليه هذا مع اللبسه. حلو. ايه حلو بصراحة، يعني okay اكو mythic ات لا ما يسوى، هذا الي. ضلعي معروف انت تاخذ خطره. هاي مرتين، هاي مرتين. حظ ابويا، حظ هذا حظ يسموه حظ الاسطوري. خلينا نشوف حظك، شوف حظك يابا. يا رب ما يكلفنا شدات كثير، نريد للعجله مال السيارة. اخوي في باراشوت، في باراشوت راح يجنن، انا متاكد. بس لا اكو باراشوت جوا. شو؟ لا كل شيء ولا باراشوت. يلا الحمد لله باراشوت، بس لا اكو باراشوت، كل شيء خلي كل شيء اكو. هم زين هم زين هم زين هم زين. وهذا يابا هم لك، اخاف انا ما قد باسمك. إيه، يلا باقي سحبتين راح يجي لي اوم. لا تقول اصيدك، هذا الي. والله مسكني. كمشتك. وهذه الي. هي بس هذا اوم مضمونه. ها. هذا هيك. ميت الميت. ها بالضبط هيك. هذا الك بس مضمون. اجا الاوم، جيب لنا ثلاث قطع. يسعديني. ثلاث قطع يعني 27 تطويره حي. وهذا الاترو الغالي، شوف شوف جبت لك مرتين، انت مرة واحدة جبت. اوب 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 اوب. وهذا الدهش. يا رب يا رب. هذا الي. 50,000. يابا mythic ب mythic، شو منو راح يفوز؟ الك. لا، لا تخلص شداتي يا بوبجي، لا تخلصي شداتي اترو، لا تخلصي شداتي يا بوبجي. شيليجا لازم ما يجي، لازم ما يجي، ماكو double. شوف ماكو، هذول كلهم كسبناهم خلاص، صار عليه صح، ما يرجع، ممنوع. الفوق لازم يجي دورهم، من افتر شيء اعرف انه هذاك هنا خلاص. طب. كل شيء. okay، في باراشوت المفروض دائما مميز، دائما حقتي ما موجودة تكون هنا دائما. الحمد لله ما موجود. لا، اتوقع هنا ما يحطوها اترو، يمكن هناك موجود. اه، يجوز يجوز، هسه نشوف. صح، ماكو تحت، شفت؟ هسه نشوف، ماكو حجي، ماكو باراشوت. شوف، ابدا هنا ما موجود الباراشوت. Okay. الي واحدة سريعة الك skip. روح ضلعي اخوك، تعال. الي ب skip، الك هم ب skip. اجتك باراشوت ماكو، شوف. جا باراشوت صدق؟ اجتك، اي اجتك الك، اي والله. زين همزين. أوه. يا ابو 21 بشده، بقينا 15 بشده. يا هذا سنجلات على السريع، سوي هيك ب skip الك. عندك عند ايه. ايه، قول. شوف، البس ال mythic وانزعها وفت. اريد بس دعاء بعدها، اريد بس دعاء، ادعي. الك. مو single، لا. الي، okay، الك، الي، الك، الي، يابا هذا الك، روح. ابو شر ضلعي. هذا الاتر الغالي. شوف باوع، قبل ال 15,000 راح يجي فد شي mythic الك. يا رب. يا الله، الي. ضلعي. ما جاء شيء، بس يمكن يجيك اوم. الك. يا رب. الي. روح. هاي شنو هاي؟ شوف، ما جا يجي كل شيء اللي عليه. شدتنا راحة. okay، حلوة حلوة حلوه، nice nice. حلو حلو، عنا اجا، قربت، يلا 15,000، قلت لك قبل 15. الك الك هذا. اوم اوم على القليله. الي، هذا الك، هذا الي، الك. روح. الي، الك. اللي يجيب هاي يكون فايز بالفيديو. okay، صح، متفقين، لان ما اعرف من منو كان. إيه. الك. بسم الله. حلو حلو، لا باس، 13 الي، الك. ابشر. اعرف انه انا راح اجيبه الك. تاكيد. ايه، الي. حسن. الك. سلمنا. اترو الغالي، الي، دهش. عبد الغالي الي. الك، ايه، 2-2 الك، ايه، الك اللي مرتين فتحت باسمك وباسمي، الك. يا رب. الي، ما يبين شدات الك يابا. ضلعي، انا شو اقول لك ضلعي، انت ما ترد علي. حلوة حلوة حلوة، حلو حلو حلو، كفو. صفروا الشدات مالنا، سحبة واحدة من 10، تعال. ضلعي، هذول السيارة راح يضيع التاير. بشرفي يا قلي اوم، شو نسوي بهالشدات؟ هاي يمكن احنا عاصين فد مكان بال شنو هذا ببجي. تمام، امور 100، نجي نقبس هنا، نجي على البريد، امور تمام، قراءة، سوي حلو، سوي له هيك، هذا هيك، نعم، سوي هيك، سوي استخدام، سوي هيك، اطلع من هنا، المجموع، تعال طنبوش قلبي، اوقف مكانك. اتوسل بيك جمع لنا، ما يقبل. رحمة الميتين يا اخوي. خلاص عوفوا، ضايج هسه متعصب. نجي هنا موسم، ركزوا لي هنا الطيبين. شوف هذا اللون، شوفوا هذا اللون شلونه، اوبا، لونه مو ذهبي، تمام، حلو. سوي هيك، هذا صار ذهبي، شفت اللون؟ 5943 نقطة، 5943 نقطة نحصل. نحصل level 100 قصدك؟ ها؟ احنا وين رحنا؟ ارجع. ها طلع سكناتك وشغلاتك. ايه هاينا. ايه كان باراشوت، صح كلامك، باراشوت على يمينك مظلة، صح. صعبة كانت بس اجتنا حلوه. حلوه. تعال هنا، جبنا كل شيء. شوف الكلاسيك والسيارات. الكلاسيك لا خاف يروح. والسيارات وين واصلين؟ خلينا نشوف السيارات. طبعا شباب، ليش اقول لكم جهزوا حنجرتكم؟ طيبين، الحنجرة الذهبية نحن نحتاجها اليوم على بثي. صاحب اجمل صوت يفوز سيارة بورش مفتاح واحد. قبل كم يوم اللي تسلق اول واحد باركور واو فاز سيارة بورش. قبل كم يوم اللي فاز بالنت فاز 1320 شده، مع الحدث فاز 1600 شده بالضبط بالملي. رومات يومية على بثي. اليوم رومات سانهوك، اليوم على بثي رومات سانهوك على الشدات بدون اي شروط. تجي على البث، تدخل اول واحد، عوافي عليك. وايضا راح نفتح رومات واو، وب room واحد من رومات الواو اللي صوته حلو يفوز سيارة بورش مفتاح واحد. تمام، صوته حلو. ايضا اللي يتسلق، يعني كل يوم شكل، اكو ايام اللي غميضه، اللي يبقى اخر واحد يفوز سيارة بورش. هيك دعس الحقكم بالسياره، اللي يبقى اخر واحد عايش يهرب مني يفوز سياره، موجود الفيديو. فهو هيجي. ورومات تلعبون 100 لاعب يبقون squad الاخير، كل ال squad ياخذ شدات، كلش حلوة اليوم. ف 100% اذا الله خلينا طيبين على بثي على منصة الكيك. شوف وين واصلين احنا، ولا مكان واصلين. خلينا نروح الكلاسيك. والله ضلعي، المشكلة عندنا هم شغلات شوية توقعت وقطع نقدر نشتري، بس احنا ما نريد مو ايه هذا السيارة. راح يتجدد هذا، بلكي تقول يجي له فرصة chance، ما يجي، ما نحتاج هذول والله الاثنين. ضلعي. تقول انتظرها اليوم، ما راح يروح هذا وهذا. ننتظرها اليوم. هذا مستحيل يروح، مستحيل يروح. تقول يجي chance من جديد، يصير عليه chance هيك، يطلع له نسبه chance او لا، امنية راح يجي يجي امنية. صندوق ثاني راح. ايه بس ما يروح هذا، ينزل لا، راح جوا. يجي صندوق ثاني مع امنيه، ايه. ايه تقدر تخلي امنية هذولا وخلاص باكر، صح ولا لا؟ ذكاء صندوق الجاي. يصير يصير. نجي هنا. بس تدري راح يجي شيء اترى، راح يجي شيء. يجي شيء ايه معاه امنية، بس تقدر تختار له امنيات، عاد ما ادري شنو راح يجي الك. اخوك روح، اللي يخسر، اللي يوقف يفشل. اي هذا الك. ايه هذا لي، هذا لك. اوبا هذا الك. الي. اوبا الي الك. يا رب. الي. يا رب. اوبا. جداتنا ما ظل. اجمع؟ جمع ولا لا؟ انتظر، شو تقول؟ نروح على الاصعب؟ وما كان قبل يطلع لي قائمة اعرف راسي من رجلي. اي يلا يلا، وينه قائمة يقول لي، افتهمت؟ وين يا رقم؟ هاي راح يجمع الدبس، راح يجمع الدبس، ما راح يعطينا رقم، راح يجمع الدبس. لا قبل كان يطلع لي يقول لي رقم 6 هذا سكنات بي. يقول لك. ايه okay فهمت. هنا تقول 7 مفاتيح عندنا، ايه 2 منهم فازوا. دبس يعني هذول موجودين بنفس القائمة، 3 هذول الثلاثة، هذول الفوق، هذا فوق، بس باقي لنا فوق هذا عند مستوى 6، هذا موجود اللي انا بيه، دبس هذولا نفس المستوى، لازم 3 مرات نوصل لمستوى هذا 5، والجو هذولا ايزيات، هذولا هيك نسوي له. لا نحن ليش ما نلعب على الصعب؟ ليش ما نلعب على الصعب؟ احنا نلعب على ال mythic. 600 600 ايه والله. عوف خلي يصير level 6 ونجمع. انا برايي ناخذ اخويا 600 امورنا 100، فهمتني؟ هذا هو. نشوف التعليقات القديمة على اخر فيديو على قناة اليوتيوب سادة الكرام. واحد قديم شو قبل 3 ايام، شفتوا حبايبي؟ اسمه كونغو ساو، شفتوا شباب التعليق قبل 3 ايام، اسمه صديق، قبل 3 ايام. ما راح نظلم احد. ايوه اللي شباب انشر فيديو، امتى ما انشر الفيديو انت علق الصبح، الظهر، بالليل، روح علق، سوي like الفيديو، لان من يجون صناديق ما اظلم احد. اللي سهرانين معي يعلقون، واللي قديم علقوا على الفيديو اول ما نزل الفيديو او يوم الثاني شافوا، امتى ما شاف الفيديو تعال. هذا قبل 3 ايام فاز هاليوم، مبروك عليك 325 شده. ضلعي فاز. حلو. قبل 4 ايام. مبروك عليك شيخ، 325 شده. وضلعي فاز. حلو، واللي سهرانين اترو من عيوني، افتح عيونكم حبايب قلبي، شوفوا هنا new الاحدث اولا، ركزوا على التعليقات، ها التعليقات الاحدث اولا قبل ثوان. نجي عند الفراغ الابيض، هوبا، قبل 13 ثانيه، ما صاير دقيقه، هذا معلق يعني فيروزه، الفيروزه مع يمكن هاي بنيه او ولد. المهم هذا يلعب روماتنا اليوم، والله كان هاليوم روماتنا كان اي هذا. طيب تلعب روماتنا او يلعب روماتنا، مبروك عليك او عليك 325 شده، مبروك. نجي تعليقات الجديدة اللي سهرانين معنا الفجر مع الصناديق، نجي عند الفراغ الابيض، هذا الشخص اترو الغالي ما مخلي اسمك، ما اقدر افوز حبيبي اعذرني، الا اسمك البوبجي و ID ك البوبجي. تعليقات الاحدث اولا، نجي هنا سوي هيج وعند الفراغ الابيض، عند الفراغ الابيض، والفائز هو من هو من هو من هو؟ اسمه لحن، لحن مبروك عليك 325 شده. وضلعي فاز. ونجي على بث الكيك، بث الكيك بمتجر مجاني بكل شيء اخويا. نجي على بث الكيك 911 911. 911 911 ضلعي وفاز. احبكم موت حبايب قلبي، شكرا لكم جميعا، فديت قلبكم، ونشوفكم اليوم على بث الكيك. تعالوا سيارة بورش، مع السلامة.